Salam alaikum. Maintenant, on va voir le mouvement d'un satellite autour d'une planète. إذا كيكون عندنا واحد الساتellite هو de masse m، إذا عنده واحد la masse اللي هي petite m، وهنا واحد البلانيت عندها la masse اللي نسميها نكتبها grand M، يعني أن لو فوليوم تاع هاد الساتellite نيجليجابل دوفون لو فوليوم دو بلانيت. داكشي علاش كتبنا هنايا الساتellite بحال واحد بوان ماتيريال، نقطة مادية. إذا هاد البلانيت هادي تقدر تكون لا تير، إذا ممكن ندرسو الساتellite بالنسبة لواحد البلانيت كيما بغات تكون، ولا بالنسبة لا تير، يعني تقدر تكون قمر اصطناعي يعني اصطناعية، ولا قمر اللي هو طبيعي، ولا ممكن نديرو موفمون دو لا تير اوتور دو سولي. إذا حنا غادي ناخدو هاد المثال تاع موفمون دو الساتellite اوتور دو بلانيت. إذا هاد الساتellite هادي هذا هو لو سونس دو موفمون اللي غادي سونس بوزيتيف دو موفمون. هاد الساتellite هادي كترسم واحد التراجيكتوار اوتور دو سيت بلانيت. إذا حنايا غادي نديرو دراسة. إذا شنو هو سيستيم إيتيدي. دونك سيستيم ديالنا اللي غادي ندرسو هو ساتellite، ساتellite. ان ساتellite. دونك هاد الساتellite هذا عندو لا ماس ام، دونك هذا هو سيستيم ا ايتيدي. دونك غادي ناخدو واحد الريفيرونسي اللي غادي نعتبروه غاليليان، ومن بعد البيلون دي فورس، البيلون دي فورس يعني القوى التي يخضع لها هاد السيستيم اللي هو هاد الساتellite. إذا عندنا لاسيون فورس، إذا عندنا واحد القوة، وحدة كيخضع ليها داك الساتellite. لا سون فورس اللي هي فورس اكستيريور. دونك هاد الفورس هادي اللي هي فورس اكستيريور شكون اللي كيطبقها؟ كتطبقها هاد البلانيت. إذا غادي نرسموها هنايا. دونك هادي هي اف دو بي سور اس. دونك اف دو بي سور اس هاهي يعني فورس d'attraction. إذا فورس d'attraction. إذا غناخدو واحد الفيكتور اونيتير هنايا، غادي نسميها يو بي اس. إذا غادي نسميها يو بي اس. من بعد غادي ندير لابليكاسيون تاع دوزيام لوا د نيوتن. دونك لا دوزيام لوا de Newton نابليكيو هنا l'application ديالو au système. Donc اشنو كيقول لا دوزيام لوا د نيوتن؟ la somme des forces extérieures appliquée à le système تاعنا اللي هو satellite égale la masse نتاع الساتellite fois vecteur d'accélération. إذا عندنا f de p sur s égale m نتاع الساتellite fois l'accélération. دونك هادي منين غنجيبوها؟ نجيبوها من هنايا. إذا هذا سوليد وهذا سوليد بجوجهم عندهم لا ماس، هذا عنده لا ماس بتيت ام، هذا عنده لا ماس غروند ام، وبيناتهم واحد لا ديستونس نسميوها ار. إذا بيناتهم واحد لا ديستونس. دونك هاد لا ديستونس هادي اللي بيناتهم هاد لا ديستونس هادي اللي بيناتهم فهي لو غايون نتاع التراجيكتوار. دونك غادي نابليكي تروازيام لوا د نيوتن. دونك اف دو بي سور اس كيساوي موان اف دو اس سور بي. اذا هذا هو القانون الثالث لنيوتن، يعني ان هاد القوة هاد السوليد هذا كيطبق قوة على هاد البلانيت، وهاد البلانيت كتطبق قوة على السوليد او هاد السيستيم هذا اللي هو الساتellite. إذا شحال كتساوي اف دو بي سور اس؟ لاحظوا اف دو بي على اف دو بي سور اس مع هاد لي فيكتور هادي السونس تاعهم اوبوزي. دونك غادي نكتب موان لا نورم نتاع اف دو بي سور اس فوا د فيكتور اللي هي او بي اس. إذا هذا نتعكس مع هذا، داكشي علاش كتبنا لو سين موان. إذا غنجي نكتبها هنايا هي موان f p sur s fois
vecteur unitaire EPS égale à M MA. Donc هادي شحال كتساوي F P sur S. هاد لا نورما و لانتونسيتي شحال كتساوي؟ كتساوي واحد G grand G كونستانت دو غرافيتاسيون فوا لا ماس نتاع الساتيليت فوا لا ماس نتاع البلانيت sur la distance بيناتهم هادي نسميوها R au carré. دونك هادي نجيو نكتبوها هنايا. دونك هي موان G M fois M sur R carré fois EPS égale à M A. إذا هنا غادي نديرو نسامبليفيو بواحد لا ماس M مع M باش يبقى عندي l'accélération. Donc l'accélération égale moins G fois la masse نتاع البلانيت sur la distance carrée fois le vecteur EPS au carré. إذا هنايا خصنا نستحضرو لا باز دو فريني. غنرجعو للشكل تاعنا ونحاولو أننا نرسمو لا باز دو فريني. إذا حنايا عندنا السوليد ديالنا هو هذا. دونك عندنا N لو فيكتور نورمال تاع فريني عندنا لو فيكتور unitaire دو فريني. إذا هادي لو فيكتور unitaire. إذا هذا هو لو سونس بوزيتيف دو موفمون هو هذا شتو. دونك إلا بغينا نرسمو في الفيتاس هي هادي كتكون دائما طونجونسيال. هادي هي في كتكون مع مسالي المسار كتكون هذا مع لو سونس بوزيتيف. هاد السؤال هذا ممكن يتعطى كيقولك رسم ليها في. إذا هنايا هاد إن هادي لاحظو إن إيكال كومبيان موان أو بي إس. إذا هاد إن كتساوي ناقص أو بي إس. إذا أون لو فيكتور إن إيكال موان أو بي إس. دونك ممكن نكتب دونك لاكسيليراسيون أ غادي نكتبو على الشكل التالي. عندنا هادي كتساوي موان هادي يعني اش؟ يعني أن لاكسيليراسيون إيكال جي فوا M sur R carré fois N avec N هي متجهة فيكتور نورمال في لا باز دو فريني. دابا حنا عندنا في أساس فريني ولا في لا باز دو فريني l'accélération égale à t plus à n. Avec at s'écrit comme ça, at fois le vecteur unitaire tangentiel plus an fois n c'est le vecteur normal. Donc at c'est dv sur dt fois u plus an c'est v carré sur r carré fois n. Donc غادي نديرو لا كومباريزون ديال اش؟ غادي نديرو لا كومباريزون نتاع هاد العلاقة. نديرو لا كومباريزون ديال هادي لا كومباريزون ديال هادي مع هادي. هاد العلاقة نسميها رقم واحد مع هادي نديرو لا كومباريزون. إذا هنايا كاين ان وهذا ما كاينش. إذا التعبير هذا كاملو إيكالا زيرو. إذا هنايا ولا لا بروجيكسيون بحال دونك أ هذا إيكال جي إيكال زيرو فوا يو بلس جي ام سور ار كاري فوا ان. إذا كنلاحظو بأن هذا اللي هو أ تي إيكال زيرو. دونك في ام sur r carré I dv sur dt égale 0. يعني هاد جوج هادو غادي نخدمو بيهم.
لقينا بأن dv sur dt égale 0. هذا يعني أن v راها constante. إذن v constante حيت dv على dt égale 0. وهذا راه هو at. إذن at égale 0. معنى هذا أن le mouvement est uniforme. Mouvement est uniforme. إذن حيت عندنا v constante. Et on a v carré sur r égale g m sur r. Donc نقلبو على r égale combien. نختزلو هنايا نختزلو بواحد r هنا وحدة باش تبقى عندنا r égale دونك هنايا ملي اختزلنا بواحد r دونك هادي r égale combien égale g fois m sur v carré. Donc هاد g constante, la masse de planète constante, la vitesse déjà لقيناها constante, donc هذا حتى هو راه constant. Donc le mouvement راها circulaire. Donc لقينا بأن الموفمون uniforme ولقينا هنا circulaire, donc mouvement circulaire uniforme. وهنايا ما ننساوش بأن l'accélération est collinéaire. L'accélération est collinéaire à la force F de P sur S et dirigée vers O. Dirigée vers la planète. Et dans l'accélération est collinéaire à F de P sur S et dirigée vers la planète. Alors maintenant, on va voir l'expression de la vitesse. Et donc, on a déjà R égale G fois M sur V carré. Donc, l'expression de V, d'après cette relation, égale V égale racine carrée de G M sur R. Donc voilà l'expression de la vitesse. Et la vitesse de ce satellite indépendant de la masse M. Et dépendent de M, la masse de la planète. Et de la position par rapport à la planète. C'est R. Alors maintenant, on va voir l'expression de la période de révolution. Et donc on a la période T égale 2P sur oméga, c'est la vitesse angulaire, égale 2P sur V fois R, car oméga égale V sur R. Donc T égale 2pi fois R sur V. Et on a V égale racine de G M sur R. Donc on va remplacer V ici. Donc T égale
2π racine de R puissance 3 sur G M. Voilà l'expression de la période T. Et on a aussi que T à la puissance 2, c'est la troisième loi de Kepler, sur R3 égale 4P sur Gm. Voilà, constante. Avec A égale à R. T du cube de la période, le carré de la période, sur A à puissance 3. Donc, si constante ne dépendent que de la masse de la planète référentielle. نعود هنا باش تحقق القانون الثالث تاع كيبلر غترفعه هنا او كاري، وهذا كامل غادي ترفعو حتى هو او كاري. دونك غادي تخرج تأتيك بحال هكا تي او كاري يساوي 2p au carré fois r à la puissance 3 sur Gm. دونك غادي تاخد هذا تقسمو هنا ويعطيك مباشرة هادي. دونك كونستانت يعني أن القانون الثالث لكيبلر راه محقق، كيعطينا واحد الفالور اللي هي كونستانت. ها هاد الكونستانت هادي ما كتعلق إلا بلا ماس نتاع البلانيت فقط. Maintenant on va voir la satellisation، الاستقمار. شنو هو هاد لا satellisation؟ هو أننا كناخدو هادي لا تير، وهذا هو الغيوم نتاعها، السونتر دو لا تير نسميوه او، من هنا حتى هنا سي لو غيوم دو لا تير ار دو تي. إذا حنايا كيكون عندنا واحد ساتيليت عندو لا ماس ام، نرفعوه عن سطح الأرض بواحد لا ديستونس اللي هي اش. إذا هاد الساتيليت هذا كيرسم واحد التراجيكتوار اللي هو سيركولير. إذا شنو هو هاد الساتيليزاسيون؟ هو أننا كنلونسيو واحد السوليد أو واحد السيستيم ولا واحد الساتيليت في ليسباس، وكنعطيو واحد الفيتاس اللي هي انيسيال اللي تقدر أنه تخليه يدير واحد الموفمون دو روتاسيون اوتور دو لا تيغ. عندنا بزاف تاع الأقمار الاصطناعية، زرقاء اليمامة، ثم بزاف تاع الأقمار. إذا هاد الأقمار هادو كيديرو موفمون دو روتاسيون اوتور دو لا تيغ. إذا حنايا خص هاد القمر الاصطناعي عندو شروط، خصو يكون في خط الاستواء، في مدار خط الاستواء، و خص يكون المنحى الدوران ديالو هو نفس منحى دوران الكرة الأرضية، يعني حول محورها القطبي. إذا يكون عنده لو سونس دو روتاسيون نتاع هاد الساتيليت خص يكون هو نفسه لو سونس دو روتاسيون نتاع لا تيغ، ويكون الدور بيريود نتاع هاد الساتيليت حتى هو كيتساوى مع الدور نتاع حركة دوران الأرض. إذا يكون عنده ميم بيريود كيساوي تقريبا 24 ساعة تقريبا. إذا السرعة اللي خصنا نعطيو لهاد الساتيليت باش تخليه أنه يدور خصها تساوي كالتالي. إذا حنا ديجا عندنا في كيساوي غاسين دو جي فوا ام. ولكن دابا شنو هو السوليد اللي عندنا حنايا اللي كندرسو ليه بالساتيليت؟ هو الأرض، هادي هي لا تيغ. دونك هاد لا تيغ عندها لا ماس نسميها ام تي، دونك جي فوا ام تي سور
إذا إلا عقلتو كنا درنا هنايا R avec R سي لا ديستونس من هنا حتى لهنايا دونك سور R. دونك شناهي هاد R هادي فيها هاد H بلس لو رايون دو لا تير دونك يساوي راسين دونك V يساوي G MT sur H plus RT. دونك هاد H هادي تقريبا خصها تكون كبر من 200 كيلومتر، خصها تكون H supérieur 200 كيلومتر من سطح الأرض. إذن هادي هي لا فيتاس اللي خصنا نعتبر هاد الصورة اللي هي فيتاس إنيسيال في زيرو. إذن نعاودو الشروط. إذن خص هاد الساتيليت tournant dans le même sens que la Terre. خص يكون عندها le même sens que la Terre. hauteur de l'axe de 6 pôles. يكون البيريود نتاع هاد الساتيليت البيريود de révolution soit exactement égale à la période de rotation de la Terre. يعني يكون عندهم même période اللي كيساوي تقريبا 24 اور، يعني 24 ساعة تقريبا. والفيتاس إنيسيال اللي خصنا نعطيو هي هادي. إذا هادو هما لي كونديسيون.